دابا امك الناس في العراسات والسبوعات دينيهم في الكادوات، وانا اللي عيد ميلاد تاعي. حق عيد ميلاد ديالو مخبرهاش. لا، ما انت غدا عندي غدا. ايوا صافي، دابا ناخذ ولدي. غتولي مسرعه شي السلف راه داز. هي غادا تصرع وانا غنتبرع. داز داز ماما داز، راه هو الباب. لا، باقي شي الغدا. هو الباب. لا وليدي ما عاد دير ريال، لا خبيتو عليك تبقى ورايا. هادشي اللي بغيتي كان انت اللي غتخلص فلوس، الله ما يزكى، داز والباب. داز والبارح عيد ميلاد، صافي غيحي ارتاحي، بديتي بالبكا من دابا. هو طول عمرك ان شاء الله. هادشي كلب وتزاد والبارح. لا حاشا. وغير هادي العيالات ديريهم في الكادوات وفي السبوعات. عندك ما عارفاش خايبة صح، هذا مخيبه صح. كون كانت عندي شي ام من هذوك اللي لاباس عليهم غير تصدمني ولا لا؟ دير لك. ها. انا راه عاطيك كل خير وليدي، عمرك ما تخاف. يا هو البيض ما اللي رديش. جايب مصيفط بفلوس. مردي مسقي. هي كتعطيني هاد الثقة، هو اللي كتعطيني شي حاجة اخرى والو. ها البيض شكون اللي مخلص؟ خير وليدي، عمرك ما تخاف. يا هو البيض ما اللي رديش. جايب مصيفط بفلوس. مردي مسقي. هي كتعطيني هاد الثقة، هو اللي كتعطيني شي حاجة اخرى والو. ها البيض شكون اللي مخلصو؟ شكون اللي مخلصو هاد؟ ها. شكون اللي مخلص؟ خلصتي. عاجي واحد، شكون اللي مخلص؟ خلصتي. عاجي واحد الدريه قسما بالله البارح حتى قالت لي المهلوك عزيز على امك اكثر منك. لا لا لا. والله الا بصح. والله حتى قالت، اش قالت الدريه؟ لا، بحال بحال. لا، دابا شكون؟ واحد عز لي واحد. اختي واحد، واحد، جوج، ثلاثه. واحد، لا تقولي واحد الصراحه. شكون عز عليك اكثر، انا ولا المهلوك؟ كذبت كاع اكثر منه. ها. حلال عليك، شدي. فاش جاو دار شدي. عبد وقلتها. حلال عليك، يلا. كاع. صالحه توحشوك الناس. صح. ها كان مسافر، ها هو ها. وجيت غالي اليوم. ها جا اليوم وجاب معاه الجديد، ها الكاروات. ها كان في العطاويه، ياك العطاويه؟ كنتي في العطاويه صالح؟ جيتي مبدل اصحابي. راه غنجيبو الزيت عندها الزيتون هو. كيمشي انتي. دخلنا عليك بالله. الله يعاونك. وليتي معدن جاي. كيفاش مو عندي؟ غادي في ال chantier انتي غادي صاحبي. كيفاش كتمشي انتي؟ باش يطيب بك راه يديو لك الفوريان. دابا شكون اللي قال هاد الهضرة؟ انا قال عبد الرحيم. دابا. سولوا واش دايش في الشهادة. مال علاش ما دايرش في الساد؟ كتسولوا. مالو؟ مشيتي انتي ديال صالح. سولوا واش راه بالغ. مشى صالح غادي غير انا واحد بيعه وشريه، جبت المليون غنشريو الزيت، الزيتون ونطحنوا زيت العود. اش بان لك؟ اش بان لك ما يديش ليا ديالي؟ يدي لك اخويا. تمشي معايا. خويا دير معايا وقف مقاطعه. لا تمشي. داين 2 المليون. اللي خصك دير معايا الورقة في الرباح ديالي. لا لا، انا نعطيك 2 المليون وانت غتهبط الزيتون ودير الطحنه وتجيبو. اي خصك تخلصني انا وانا غنمون راس المال اصاحبي. وراس المال ب2 المليون، راه جينا ذاك العبد ب 25 30 معاه. والله تنصونيو ليه بالله، 10 الملايين شحال غنربح فيها؟ والله الا تيبيعوا شي ولد عمي هذاك انا نهضروا معاه. جبت التليفون. انا جبت التليفون صافي قلبت. ها هو في غير غد. حبايا كتبيع الكيف انت؟ ها؟ ها شنو هو التليفون هذا ديال؟ شنو هو التليفون هذا ديال؟ ها. تنبيع الكيف وانت اللي هو اللي شاري لي الا كنا تنبيعوا. اشتري لك الاخر اللي فيه الواتساب، شريت لك هذا. لا راه حيت الواتساب غيبان فيه الكيف، هذا ما يبانش فيه. بعد التقابل اللي هزاك راه دايرة مليون. ها الله يحفظك شعيبه، ها business class ولا لا؟ ما واحلينش ال business class. شوك شوك ها. شو الحياة كي مدايره دابا؟ شنو اليوم؟ اليوم الخميس. دابا امك نهار الحد غدا لتركيا وما في خبارها والو. دابا انا قلتها لها بحال ما كاين والو. ها oui. والله دابا انت دابا الحد غد. ما قايلاش لي قال الكلب. اش غيتبدل في الدنيا الا قلت لك؟ ها oui. انا قلت لك يلا زيد. ال shopping. حتى ها اللي ها علاش ما بغيتش نعلم. لاش قلتيها؟ لا لاش. ها ال shopping ديالك موجود، جوج جلابات مع التونسي في العشية سير جيبهم ليها. الوالد كان كيشري لك جلابه في عامين ولا في عام. دابا خالد غيجيب لنا فابور دابا. خويا جيب ليها جوج من عند التونسي وجوج من عند خالد، يا اربعة الجلابات. شوف شوف، ها ها راه كيف عددك. اش انا غالك؟ انت غير 4 الجلال باش غنعطيك دقدقي. اش الدقدقي؟ غندير شي تخربيقه ترى. اختي 4 الجلابات. لا راه قال الله يرضي عليك. اختي والله ما كاينه حاجة بالله. شوفي بلا ما بقيت هندي عليا. تا روح المية. الله يرضي عليك ولد ما كلبه. تقول تا والو تا. انا انسى نعمه. لا عطيني والله ما عندي. ساهم الصينية 100 درهم. لا دابا ما ولاش كتزرب عليا ديما بهاد القضية معاك، كنقول لك كتقول لي ما تقول والو، انت راه وسكت زعما فهمتي؟ وصافي 100 درهم وولدي راه غيعطيني شحال يعطيك الفمو؟ 6000 ريال. 6000 ريال. والله بغا شي 6000 ريال غطياره وما دايرة 6000 ريال. تنضد قاعد نوض. الله يرضي عليك. شوف اسمعني، دابا شوف انا غناخذ ليها 2 جلابات مع التونسي. زيد انا الجلابات مع خالد مات. تا 4 جلابات وكنتي كتاخذيهم على 10 سنين سنة اثنين. خاصك تعرف واحد ال plan. دابا انت راه ما خاصكش تبقى تمشي مع المطارات. علاش؟ راه شي نهار تيوقفوا البوليس تيقول لك هاد السيدة راه مديكلاري نبيع على الكريدي، راه ما تعرف الكريدي منين كيخرج، لا انت كيخرج. عندك شي كريديات صفيهم عاد تمشي. الكريدي. عندك شي كريديات صفيهم عاد تمشي. لا راه دبروا معايا ونصافي. حتى شنو ندورهم؟ تهديدات صارمة زعما، راه ولا غتجي ولا العرس. غتجي الحبس من المطار. حتى ديك النهار بغاو يطبعوا لها بقيت كندير ها الله يا ربي بيكون شي قرعه ولا شي. ما داخلش. دابا 4 الجلابات ولا 6000 ريال؟ لا الجلابات 6000 ريال. 4 الجلابات. درهم. ودفوع دفوع تزوج بمرا ما ديش لها 4 الجلابات. يخليكم اللي قالنا يسهل. اختي سمعي 4 الجلابات. ندقدق سخربيقه تا ويلي انا نمشي. باقا تدقدق باقا تدقدق. وندور انا. سمعي تصنتي ليا تصنتي ليا. نمشي للصالون. هادشي تصنتي ليا. شوفي مع هاد الجيعان. انا مصبرك ب 1000 ريال هي 3000. الله عشان عندك يا ولد كلبه. وقول لي انت قلتي ولدك عزيز عليك ياك؟ عليا. وفيرها مع هذا. شوفي شكون اللي يجيبك 2 جلالب والله يا امك ما دارت علاش ولد. اختي واش كيتحداني؟ 6000 ريال وجوج جلالب اللي غنعطيك. يلا 6000 ريال 2 جلالب تاتا. ولا لا. لا تا هو 2 جلالب و6000 هي 12000. ما تعرفيش فلوس. غتركب ليا ماما في ال bateau اللي كيدور حدا ديك المنارة في البحر، وسط البحر، وغدير لها فيديو بحال الافلام، بحال الافلام. في هذاك اليخت. في هذاك وربي اليخت يخليكم الطوال. ليا. صافي. في اليخت. يا ربي في اليخت وحدا ديك سهل المنارة. عليكم يا ربي. عرفتي لا حطيت يدي على الجعبه، لا حطيت يدي على الجعبه تاع اليخت وسهات جلي الوالد يبدا يقول يا ربي طيح يا ربي طيح يا ربي طيح. الله يلعن الحسن. سعادة غير ساهله. شوف حنا باش فرحانين دابا. جبد لي اخويا اللحم اخويا. باش تاش اللحم راه العنوق هذا. تغير. المهم كسكسو اخويا عبدو التامول الخير كنتي كتجيب لنا قصريه اخويا 7 كيلو اللحم والفرماج. ها انت دابا باش مديباني الدري باغيين يبكيو. الهريسه الهريسه. وغير باش مديباني هاي 2 كيلو عليك. اش فيها؟ هنا قلنا واحد تما الناس بعوات هنا. اليوم نضربوا القصريه في la terrasse. فافيلا. ياك الطيران. هبط عليا اخويا، هبط ليا البضاعة اخويا. شي يجيب عواش قياسه. الله يعطيك الصحة، الله يحفظك، الله يعطيك الصحة. كاجي كجي ماشي دابا. الفلوس اصاحبي خصنا ندخل الفلوس اصاحبي. خاص دخل الفلوس. واقيلا ما بغيتيش تمشي بعد غدا لتركيا. زعما غير قلت لك اجي وانت تقول لي بلاتي ماشي دابا. ديالك هذه ديال مصطفى. ديالي اصاحبي. شريتي على قبل تركيا. لا انت خاصك باليزه. انا صاحبي ما باليزه صاحبي دابا هذا فهمني. شحال خديتي هذه؟ مصطفى بشحال المنصة ديالي؟ شحال هذه؟ 300 درهم. انت شغي باليزه ب 3000 عبد الله. 300 درهم. انت غادي كتزغب 6000 ريال. اش غدير في هذيك ب 6000 ريال؟ غادي تجي تزعم عبد الله. انا شنبغي لك؟ لا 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 كاين الحال. 6000 والله تقاولبك بالله. انت شغي باليزه ب 4000. مصطفى 6000 زيد اخويا. 30 درهم ما قتلوش، ها طاحوا ليه، حلوا ليه كرشو، خرجوا ليه مصاغنوا. انا راجل 4600 غيشري بها باليزه مصطفى، شد بعد من التغيير. انت من عند من شريتيها؟ وما كنعرفوش. علاش ما تشاورتيش؟ 4600. تشاورت زعما صاحبي معايا. وباليزه خلوك ب 2400 وتشيط لك ما تحلش. 80 درهم. اسمع، 80 درهم pile ب 600، pile ب 600 وسروال ب 800 ريال وشيط لك 1000 فرنك. كنقول لك تشاور معايا فاش. مصطفى، اخر مرة غنتشاور معاك والله الى اخر صاحبي. اما النهار الاول جيتي تحاسبتي على درهم، عطاوك خبزه ب 11 درهم وتحاسبتي على درهم ولا جيتي توصل 4000. عاوتاني. النهار الاول جا عبد الله حسبوا لي خبزه ب 11 درهم، طلع لي الدم. دابا سفيان. بلاتي، حنا نعاودوا لكم القصه، بلاتي تعرفوا كيفاش تبدل عبد الله، عاود لهم. دابا جا عبد الله سول سفيان، قال لي شحال دايرة خبزه؟ قال لي 10 دراهم. سولت العمران الله يرحمكم هديك. العمران. الاول العمراني قال لك 10 دراهم، وسفيان قال لي ملي تاكلاو قال لي 11 درهم، وقال لي لا خويا لا، حنا ما متفقينش على هذا الشيء، قلت لي 10 دراهم يا 10 دراهم والله ما نوض غوينه النهار الاول على درهم. وبدا كيهلل هنايا، بدا كيغوت. ترى شنو هي 4400 تشري لك 10 روزه؟ 10 روزه زغبتي. صافي صبر في الساعة، صافي في الساعه. والله حتى نبكي انا، والله حتى نبكي. وخاصك تجيب. عبد الله كيحبس في la caisse. يا اسامه. بصح دابا قول لي واحد القضيه، دابا قول لي واحد القضيه، اش عندي الفلوس غندي معاك لتركيا؟ جواب صريح صريح، شنو هي؟ صافي صاحبي، صافي صاحبي. شحال غدي معاك دابا لتركيا؟ تبشناش يا صاحبي، ما تبشناش. قول لي سؤال صريح، شحال غدي معاك؟ غادي وريت لك يا صاحبي. شحال؟ ما كاين والو. والو. دخلناك بالله. والله. غاميد. الرامد اخويا. بلا الفقر شاعله. شاعله كطاك. صافي صافي، ماشي مشكل الساعة. شي خويا الشكاره ب 4600، اش بغيت دير الفلوس؟